الدنيا، تعبت وقفت أنا متمنية نكون هانية. الخدع الكذب هدمني، في قلبي الخوف والرعب كلاني. يا وانتي أحسني عوني، حلمت وتعلمت وتحرمت وأنا صغيرة في الدنيا انظلمت على جال الفاني. يا بيراني نعاني الحياة، علاش طفيتي نوري يا الحياة، غلقتي باب زهري. الحياة حبيتك تشوفي بعيني، تعذريني وتنقصي من حالي. يا الحياة. نطيح نوض ونفشل، نجري ونحوس على الحل. عرفت وفطنت مع الوقت، بانوا العلاقات صاي فقت. نطلب ربي على راحة البال، نعيش حياتي قبل ما يفوت الحال. الدنيا فانية هذا غير هبال، الموت كاينة غير ديرها في البال. الحياة علاش طفيتي نوري يا الحياة، غلقتي باب زهري. الحياة حبيتك تشوفي بعيني، تعذريني وتنقصي من حالي. الحياة. اصبر نوري لك. استغل هاني راح l'option باش تشوف بما من تبدل شركة استغل. الله يبارك هادي. شو اخي انا فاج صح نزيدك. وري هادي تاع شابومون صاحبي. علاش جبتني لهنا؟ جيت ندي دراهم من عند بابا باش نشري billet. تاع واش ال billet؟ انا رايح ن voyage وما راحش نهضر. جبتني من ال lycée، تعيط لي باش تجيبني لهنا باش تقول لي رايح وما تعاودش تولي. حبك بلي لازم تتزوج بيا، لازم تتزوج بيا انيس. نتزوج بيك ولا كي تزيدي تعاودي الهضرة هادي، سمعتيني؟ عندي شهر وانا ما عرفت نتزوج بيك، انت مهبوله واقع. علاش انا شغل نحبك نموت عليك؟ عباك شنو هي السبه exacte اللي تخليني نقول لك تزوج بيا؟ على بالك واش درت فيا؟ خسرت ليك حياتي، على بالك واش درت؟ ما درت لك والو، كلش واش درتي درتيه بيدك انتي. والفيديو؟ الفيديو ما كان ما دخلني فيه، شوفي اللي دارك الفيديو هو اللي يتزوج بك. ما كملتش الهضرة انا معاك، اسمع فيا ما كملتش الهضرة كامل معاك هكذا. شوفي طلعي لداخل الطوموبيل وبالك زيد تعاودي تحطي، سمعتيني؟ ماما هاي امنية. روحي ل l'auto خفي، روحي ل l'auto. واش جيتي ديري لهنا انت؟ جيتي باش تشوفي هو تاني راكي تهضري. روحي ل l'auto. انت هو انيس تعاود دور بنتي، انساها، فهمت؟ هضري مع بنتك دوك وفهميها دوك وقولي لها شكون اللي يحوس على الاخر وشكون اللي قاتلو تزوج بها، ولا ما امنتينيش قدامك. شوف، في بالك حاسب روحك بلي غادي تخوفني؟ ها؟ تزيد دور بيها ولا تروح لها ال lycée ولا تعيط لها في التليفون، قسما بالله نروح la police نشكي بيك. Attention. سمعت عندي شهادة هذا فري عيان، هذا ما ديريش عليه ماشي. من بعد. ما نتفاهم معك انتيا. تروحي هكا بلا ما تقولي، قسما بالله اليوم نتفاهم معاك. ما ديريش عليه هذا، فهمتيني مرة؟ ساكت صح. حياة، خليتيني حاصلة مع طباق القش وجاية للكوزينة. يا ماما هي كان نطيب لك، مش حبتني نتعلم. شطورة، معليش. القايمة تتزوج ساعة. ماما شوفي لي، ذوقيها لي على الملح وقولي لي. نعم المسوسة، زيدي شوية، زيدي شوية. شحال نزيد؟ شوية برك. تكفي؟ تكفي. صحيتي. هاتي نعاونك في السلطة. الصباح نعطيك الكسرة انا بس. صحيتي. وما درت لها حبة واحدة زرودية. Normal. برك وحدة. تكفي تكفي. ما بقى لهاش واش توجد. سو كان خليتيني انا نخدم، هاني كملت. ماني فيك قاعدة. يا روحي شوفي مالا نعاونك في الطوماطيش. يا ربي. شكون انتي؟ كريم؟ كريم؟ شكون انتي؟ هضري! شكون كديري عندي في الدار؟ هضري! هلو؟ هذه هي سلمى، روحي تريحي في داركم شهر، راني نسافر باش نجي نلقى المرأة عندي في الدار. كريم كشفك ربي، هكا تخدع فيا في داري وتدخلني المرأة، كشفك ربي. شنو؟ هلو كريم؟ كريم؟ كاين؟ فهميني خفي. راني نهضر معاك، نوضي. اش هدرتي؟ ها؟ هضري امنية. هاد الدموع تاع crocodile غير خليهم عندك parce que ما تشوفينيش، ما راكيش شافتني امنية. راكي بايضه تسمعنا، وسيلة تستشفى فينا. هضري، اش درتي؟ كيفاش هذاك يجي يقول لي شدي بنتك؟ ها قولي خير ما نفضحها. كيفاش يفضحك؟ كيفاش يفضحك؟ قولي كيفاش يفضحك؟ كان يخلط برك، ما كانش على بالو واش كان يهضر، sûrement كان مدروكي ولا كان شعر مدروكي. ها هكا تقولي مع les voyous يا ويسمع بوك يقتلك كل يوم يقتلك وانا ندفنك. روحي هنا، فوتي هنا، فوتي هنا. سكتي سكتي، دوك تسمعنا وسيلة وتستشفى فينا. سكتي سكتي. اسمعي، من نهار اليوم انا نديك للل lycée وانا نرجعك، راكي تسمعي؟ ما كانش الخرجه هاك ولا هاك، ما كانش. غدا كلبه. أمنية علاش متعشاتش؟ وماماك تاني؟ والله ما على بالي زهير، راح نهبل. غير أمنية مبلع على روحها في la chambre وماما ساكتة ما تهدرش. درك قريب يجي بابا كل شيء يرجع مليح. ايه حقا، ماما قالتلنا اليوم باباكم حاب كامل يتلاقى بكم. هذاك ماهوش بابا. زهير s'il te plaît، أنا نجي عندك هنا نحب نريح. واحد ما راهو مرتاح، بصح قريب قريب نرتاحو إن شاء الله. زهير هاي احكي لي واش درت اليوم. ما درت والو. كاش programme؟ راني جيت بنتي، بابا راه هنا، ما تخافيش. الو مراد، اطلع للدار راني نستنى فيك. للدار. سلمى، غدوة نفهمك على كلش. دروك ندي بنتي حياة الفيرما. ولا ديها لدار واحدة أخرى. هذه هي بنتك اللي عمرك ما حكيت لي عليها ولا جبت سيرتها. سلمى هذه بنتي، ماماها عندها يومين ملي ماتت، نسمح فيها نخليها وحدها. السلام عليكم. تعرف تسوق؟ شوف لتحت راهم كاين les motards. ملي خرجت من الفيلم راهم قاعدين من ورايا يتبعوا فيا. سمعت؟ روح في الكروسه نتاعي بعدهم شوية. بلا ما خرجت مع حياة. ما تقلقش روحك ما بيك. على بالي تهلا فيك. شوف رد بالك تحبس لهم في بلاصة داخلها. سمعت؟ خاطر عزيز عليا ونخاف عليك. ما تقلقش روحك، يبقاو على خير. دوك نروحو للفيلم ونقلش بنتي. ما تخافيش. الو صاي وصلت؟ هي صح راني جاي. سلمى، كريم عمره ما خانك، الخاطر يحبك. غدوة كي نولي نفهمك على كلش. انتي تهلي في روحك، تهلي في نسيم. أي حياة روحي. روحي بدلي حوايجي باش نروحو. حديها الفيرما نجي معاك. هبلتي ولا مالكي؟ المشاكل اللي رايح نشوفهم دروك كي ندخلها عليهم يكفوني. هاي روحي. قول لي يرحم بابك، علاش جمعنا اليوم بابك؟ انا كنت معاه في الشركة ما قاليش كاع نتشوفوا. بالك راح يموت ويقسم لنا الورث. بركة من التمسخير تاعك صح. خليني نهضر صح، هاد الايامات ما راهوش كاع مليح، ودوك تشوفي يجي وتفهمي. الله يجعل خير. امين. اسكت. زعما جا مازال. وما كاش ما دارت لك امنية كاملة رياتك. انت واش دخلك تاني بيني وبينها؟ تربيه كاع اللي مديتها لها مش عارفه وين راحت. ريحي. حياة بنتي. قعدي قعدي قعدي، وراك رايحة؟ علاش تقعد؟ حبنا نرحبوا بها، حبيتنا نرحبوا بها. لا مرحبا بك. نهضروا ولا ما نهضروش كيف كيف؟ بابا هادي بنتك من مرة واحدة أخرى. علاه انت ما عندكش ولاد من واحد اخرى؟ تا ال père تا ال fils. بصح بابا انت مزوج وزوج نساء تانيك، وعندك طفل وعندك طفله، كيفاش تتزوج؟ ما ماتت عندها يومين تسمى نقيسها في الزنقة. تما تاني زهير غدوه يجيب لنا bébé ويقولنا تاني ولدي، هيا وصاي normal. عرفتي واش تهضري؟ عجباتك؟ قلقيش روحك. les documents اللي يثبتوا باللي حياة بنتي راهم كاع عند l'avocat. نزيد نخبركم عندهاش بزاف دارت grave accident، ما راش تهضر ولينا ناسيه كلش. et en plus عندها une blessure في جنبها مازال ما ريحتش مليح. هذه قلتها لكم باش تكون على بالكم برك. حياة حياة تعرفها زهير؟ نعرفها نعرفها. وين تعرفها زهير؟ أرواح زهير وين تعرفها؟ هذه انت حياة. هي اللي كانت عندنا في الحانوت. حتى انت تعرفيها؟ ماني فاهمه والو. حياة اللي دخلتها عندي تخدم كانت محتاجه دراهم تخرج اختي. ما يسقسيك دوك هذه مين بنتك؟ علاه ترسلها لنا حنا في المحل؟ ها وتجي تخدم عندنا؟ قول وين تزوجت نتايا باش تقول بلي هذه بنتك؟ عمرك ما هضرت لنا على مرا واحدة اخرى. ماشي قلت لي بلي jamais تعاود الزواج من مورايا انايا؟ ها هكا كريمة. هذا وين فقتي؟ الو. ايه صح راني جاي، ما نطولش لها. هضر معنا كريم. دوك نولي، خلوها انا معكم. بصح بابا استنى، هضر معنا فهمنا. ها حط لنا بومبا وروح. بابا بابا هاو جابها لك للدار. جابها لك مام انتيا مالكي؟ علاش راكي هنا وحدك؟ مش كاين غير خير. نوضي معايا. ياسين وراي سوسن يترقد في محسن. يسمى نغيب 2 دقائق نعاود نولي نسيبها برا عند الباب ياك؟ ما بغيتوش تفهموا بلي هذه وحده منكم وعندها الحق باش تكون في هذا الدار؟ على بالي بلي ماهيش سهلة، تجيكم وحده على غفلة باش تديروها في وسطكم ماشي سهل على بالي، بصح حسوا بها، حسوا بها وتقربوا ليها غير بشوية. على بالي بلي غادي تبغوها مع الوقت. مانيش عارف بنتي اذا صح عبله الهام وزهير يعرفوك، والله ما على بالي. دخلتيش في راسي انا بلي بنتي تكون في الزنقة هايمه وتحوش على خدمة. المهم هذه العائلة، هي عبله تعرفيها، زهير، الهام، وسيلة، ام ياسين، والصغيرة امنية راحت هاد العام عندها الباك. وراه صغير محسن، جيبها لي نشوفها توحشتها. هو يترقد فيه سوسن. راقد ولا قاعد؟ روح جيبها لي، يا قلت لك بلي بات معايا اليوم. وثاني حاير باش تعرف عليه. هيا جيبها لي البيت. هيا نقرا لك. وين راحت إلهام؟ إلهام، إلهام. زهير راني هنا. اش بيك؟ ما رانيش فاهم. حياة أختي، حياة أختي، ومحسن هو أنور وليد فوزي، وكاين تاني نسيم. شكون نسيم؟ لا، بابا راح يقلق، بابا راح يقلق. حياة أختي، حياة أختي تبدلت. حياة ماشي أختي، حياة نحبها، وأنور هو محسن، وهو ماشي بابا. زهير، زهير، زهير. يا يما هبلني ولادي يا يما. هذا هو راجلك عبله، هذا هو الراجل اللي حبيتيه. يحب يتزوج ويجيب الولاد بالحلال، يحب يجيب الولاد باش يورثوه. بابا هو محسن بصح هو راقد. خسارة، وانا كنت باغي نلعب معاه شوية. حياة، هيا بوسي محسن. ولدي. هيا علاش راك تقارع؟ ياك غادي يرقد عندي هنا لا؟ ايه سلم عليه برك. بابا كون يفطن في الليل تعرف تعطي له حليب كذا. ما تقلقش روحك، اذا فطن نعيط لك. اسمع، حياة بات هنا اليوم، ودوك نروح نسقم لها البيت تاعها، وانا بالك بات في البيرو نتاعي خاطر عندي خدمة كبيرة اللي تقارع لي تماك. الصباح نقول لك على الخدمة. تصبحوا بخير. سلامه. ولدك انور راه معاك. باتي معاه ليلى بنتي، حاجة ما تقلقك، راني هنا ما تخافيش. سامحيني حورية، على وجه ربي سامحيني، راح ندير المستحيل باش حاجة تعيش مهمة، وحاب نحس الصح واللي سامحتيني. تعبت حورية وخايفة نموت قبل ما نوجد كلش الحياة، ولا أنور راهو معاها حورية، قصدنا غير انتي. عمري ما راح نسامح روحي على واش درت فيكم وفيك انتي. خنتيني كي روحتي بلا ما تسامحيني، بصح قريب نتلاقاو، قريب نتلاقاو حورية. Répondez, répondez, répondez. الو الو مراد، غدوة لازمني نشوفك. راكي زعفانة؟ كلمة زعفانة قليلة، واش راني حاسة؟ راسي راح يطرطق بالتخمام. سمحي لي، على بالي بلي راكم في هم كبير، وزدت لك هذاك اللي جيت لعندكم. علاش راني حاسة بلي كلشي راهو عندك؟ مراد لازم تقولي على كلش. شوفي إلهام، أنا حابك برك ديري الثقة في بابك، ومن جهتي أنا jamais نآذيك، ومع الوقت راح تفهمي كلش. صح كامل هاد الوقت انتي في بالي. وين كنت؟ تليفونك كان مخلوق، ومين عيطت لك ونبغي نشوفك نلقاك واقف مع بابا قدام الفيرما، وتقولي ديري فيا الثقة وانا jamais نخونك. مراد خلاص تعبت، واش راك دير؟ راهي تعب فيا. اذا كتب لنا ربي نتلاقاو نحكي لك كلش، وين كنت نروح واش كنت ندير. خفتك تجي لعندي تجي عيني في عينك ونقول لك كلش مخون الراجل اللي دار فيا الثقة. مراد اسمعني، غدوة لازمني نشوفك. تصبحي على خير إلهام. صح. حياة أختي، حياة ماشي أختي، حياة. حبة، حياة حبة، حياة ماشي أختي، حياة ماشي. شي اختي حياة نحبها. حياة ماشي اختي، حياة نحبها نحبها. اي مليحة كي راهي في الحبس، بصح هادي اللي هنا شكون؟ بصح انا راني نخمم، مادام راهي صارية هاد الخلوطة هاد الشي يساعدني باش ندير واش نحب. صباح الخير. صباح النور. لك مبكر اليوم؟ بكر ما رقدتش كاع. علاه واش بيك؟ راني غير نخمم. بابا هذا ما فهمتوش كاع، بابا راه متبدل عليا بزاف. زهور يقول هذا ماشي بابا، بصح هو بابا. ما فهمتش حسين، ما فهمتش. باباك كان متزوج كيما تزوج على ماماك، حقه يتزوج الثانية والثالثة عادي. زيد واش دار؟ جاب طفلة قال لكم هذه بنتي، كيما انت جبتي طفل وقلتي هذا ولدي، تتشابهوا. وحياته إلهام وزهيرة يقولوا بلي يعرفوها وكانت تخدم عندهم. كيفاش هذا كانت تخدم عندهم وباباها ما عبالوش؟ أنا تبان لي صح صح إلهام كنت تكمل تبع زهير هذاك راح تهبل صح، تدخل في زنقة الهبال. باش فاش زهير في الطلعة وفي الهبطة، ها أنور ولد حياة، ها أنور ولد حياة، ما فهمت والو. هذه اللي ما دخلتليش راسي، وأنا كي ما نفهمش نزعف نقلق. أنا تبان لي باباك ما يوجد والو، كون هكاك ما يجيبهاش هنا للدار، وزيد بزيادة طفلة وعندك على تخاف منها. هذه عندك فيها الحق، كون جا راجل بالاك، ساعات كي عاد طفلة كيما هي كيما أمنية كي إلهام. شفتي كي نتهادروا ونتواصلوا مع بعضنا كيفاش نلقاو حل. شفتي انت عندك طفل درك، تهلا فيه وتهلا له في مستقبله. صح، ما في حد شيء. اي نوضي ديري لنا قهوة. أنا جاي. زعما ما شبعتيش منه؟ نهار كامل راح يكون قدامك، سمعتي بنتي؟ بصح لازم تشوفيه غير من بعيد، ما تدنيش ليه، على خاطر كنت تدناي ليه بنتي يشكو، ما تخليهمش يشكو، surtout عبلة إلهام وزهير. خليني بدي نكمل واش بديت. ردي بالك تفشلي وتضعفي وتخبريها. تنسيش بنتي، انتي مالكي متفكرة والو، مفكرك كامل واش راني ندير على جالك وعلى جال انور. حكاية طويلة. أنا من جهتك ومن جهة أنور ومن بعد ساهل نحكي لك كلش. أنا فاهمك بنتي، أنا فاهمك. حتى أنا راني حاب نروح نزور قبرها، بصح ما كاش كيش. على بالي بلا راهم حاطين العسة في كل بلاصة. بصح شوفي، دوك نشوف مع مراد يشوف لنا عفسة كيفاش نروحو نزوروها كيف كيف. على بالي بلي تكون فرحانة كي تعرف بلي راكي عاودي تلاقيتي مع ولدك أنور وراك من المؤمنين. الله يرحمها مسكين. إن شاء الله ربي تسامحني. يا بنتي هذه باش ندير. قلت لك كامل النهار راح يكون قدامك. هيا خلاص هياتي. Petit chat. اسمعي، دير البيت تاع ياسين ومن بعد نولي باش نوريك البيت تاعك وراي قدام البيت تاعي، باش هكذا كي يرقدوا في الليل نعاود نجيبها لعندك. بكيت ضحكت وشفت في هذا الدنيا، تعبت ووقفت أنا متمنية نكون هانية. الخدع الكذب هدمني في قلبي، الخوف والرعب كلاني يا وانتي أحسني عوني. حلمت وتعلمت وتحرمت وأنا صغيرة في الدنيا انظلمت علشان الفاني يا بيراني نعاني. الحياة علاش طفيتي نوري يا الحياة، غلقتي باب زهري. الحياة حبيتك تشوفي بعيني، تعذريني وتنقصي من. ونفشل، نجري ونحوس على الحل. عرفت وفطنت مع الوقت، بانوا العلاقات صاي فقت. نطلب ربي على راحة البال.